السلام عليكم، مرحبا بكم اصدقائي في هذا لا نوفيل فيديو من سلسله دروس باك ليبر بالدارجه مع مول فرونسي. كيف ما ديجا قلنا البروغرام ديال الفرونسي د الباك تيتكون من مجموعه من المؤلفات، ثلاثه المؤلفات. من بين هاد المؤلفات هادو كاينه الروايه ديال إل إتي اون فوا ان فيو كوبل هورeux. وكيف ما صدرت العاده غادي نبداو بتحديد بعض المعلومات الهامه واللي كتعلق بهاد الروايه. نبداو بلو تيتر دو لوفر هو العنوان ديال الروايه. هنا بالضبط كنهضروا على إل إتي اون فوا ان فيو كوبل هورeux. لوتور الكاتب هو محمد خير الدين، وهذا كاتب مغربي اللي تزاد في 1941 في تفراوت ومات في 1995 في الرباط. لا دات ديكريتور يعني تاريخ كتابة هذه الرواية هو 1993. لا دات دو بوبليكاسيون هو 2002. هنا خصنا نفرقوا بين لا دات ديكريتور ولا دات بوبليكاسيون، حيت هنا كنشوفوا بلي هاد الرواية هذه تكتبات يعني قبل عامين من الوفاة ديال الكاتب، لكن النشر ديالها ما غاديش يكون حتى يعني ما غادي يكون الا من بعد مده من الوفاه ديال الكاتب. هنا لو جون او النوع الادبي هو رومون مغربين، او لا نقدر نسميوه حتى ليتيراتور مغربين، يعني ادب مغاربي. لو سيكل او لا القرن، هنا بالضبط تنهضروا على القرن العشرين. اوتر اوفر دو ميم اوتور يعني روايات وحدين اخرين ولا مؤلفات وحدين اخرين ديال نفس الكاتب، يعني هنا ديال محمد خير الدين عندنا مثلا اكادير ولا اكادير ولا سو ماروك. من بين غادي ندوزو لي بيرسوناج ديال هاد ليستوار، يعني هاد القصه هادي فيها مجموعه من الشخصيات اللي غادي نتعرفوا عليهم دابا. غادي نتعرفوا على الجوج الاولانيين وهما اللي غنسميوهم دي بيرسوناج برينسيبو، يعني شخصيات رئيسه، في حين الاخرين غادي يكونوا شخصيات ثانويه. هنا غادي نبداو اولا بوشعيب، هو لو فيو هيرو دو رومان، يعني البطل هو السيد عجوز يعني شارف، سي ان فيو. Il avait beaucoup voyagé dans le nord et une partie d'Europe à la recherche d'une fortune qu'il n'a pas trouvée. هو سافر بزاف المدن ديال الشمال وبعض ايضا المناطق يعني في واحد الجزء من اوروبا، يعني بحثا عن ثروه اللي ما لقاهاش. Il était un fin lettré et un croyant exemplaire. كان واحد السيد اللي واعي او قاري وكان ذكي، كان مؤمن وكان ايضا قدوه. لا فيي يعني مرت لو فيو، ليبوز دو فيو يعني مرت بوشعيب. il est venu d'un village lointain، جات من واحد الفيلاج بعيد. il prépare des mets ancestraux يعني كتوجد اولا يعني الطبخ ديالها كتطبخ بطريقه تقليديه. هاد الطريقه هاديه ولا هادشي اللي كتطبخ كيعجب دائما راجلها اللي هو لو فيو اللي هو بوشعيب. الوغ الي جينيروز يعني كانت سخيه وكانت ظريفه ولا كانت مزيانه. الوغ الي très attachée aux traditions et rejette la modernité fallacieuse. كانت دائما هي مرتبطه بزاف يعني بالتقاليد وبالعادات، وكان دائما كتفادى وكتخلى على لا مودرنيتي يعني الحياه العصريه. كاينه ايضا تلوقيت هي اون فيي فوازين، يعني واحد السيده كبيره في العمر، هي الجاره ديال هاد الناس هادو يعني ديال بوشعيب ومرتو. هادي شريفه سي اون سانت ايمي ريسبكتي، كلشي كيحترمها، يعني الناس كاع جيرانها كيحترموها. الوغ ال سي ليغ اكرير، كتعرف تكتب وتقرا يعني كورامون، يعني كتعرف تقرا وتكتب مزيان العربيه يعني العربيه الفصحى وحتى لو بربر اولا الشلحه. Cette vieille pouvait aussi soigner les anciens car elle maîtrisait la pharmacopée de l'époque. هي كانت يعني كانت قادره انها تعالج دوك الناس القدام، حيت كانت كتعرف اولا كتقن لا فارماكوبي يعني واحد يعني طريقه ديال صنع الادويه، وغالبا ما كيكون هاد الادويه اعشاب، عباره عن اعشاب او لا عشوب كيف ما كنقولوا. كاين ايضا لي تواريغ، هما سو سون دي نوماد، هما بادو كي بوسيد ديمونس تروبو اللي عندهم بزاف ديال القطعان ولا قطعان كبيره ديال الماشيه، اي كي دو مونجي براتيكمون با لا فيوند، ما كياكلوش بزاف لا فيوند، لكن ils vivent كيعيشوا دائما
من لو لاي يعني من الحليب ديال الشاميل ديال النتوى ديال الجمل et de date يعني من التمر ايضا. leurs femmes sont lettrées هي عيالات او الزوجات ديالهم قاريين et lisent et écrivent le tifinagh كيكتبوا تيقراو tifinagh هما الحروف ديال الامازيغيه. ils composent des poèmes et des chansons كيقدروا انهما يكتبوا قصائد وايضا اغاني. كاينه بين هاد لي بيرسوناج ايضا كاينه لاله عزه تسملالت. هاد لاله عزه تسملالت هي واحد الشريفه sainte et savante dont on disait à tort qu'elle fut la maîtresse attitrée de Sidi Ahmed de Moussa Zaouit. alors وكيتقال عليها ولكن هذه شي ما صحيحش. كيتقال عليها بلي كانت هي المعلمه المفضله ديال سيدي احمد وموسى الزاويت يعني ديال الزاويه. لو سان او بيان لو سان شكون هذا؟ واحد الولي صالح. لو سان او ميل اي ان ميراكل اي بروديج يعني لو سان هذاك الولي الصالح اللي عنده 100 او لا 1000 واحد ديال المعجزات. من بعد غادي نشوفوا المقدم ولا المقدم اللي دوز الحبس على ياش على لو ترافيك دو كيف. كان تيتاجر ولا كيتبيع في الكيف. وهذا البيع هذا اللي كيبيع في الكيف ما عمرو يعني ما غناش وما دارش منه لاباس كيف ما كنقولوا. alors il est revenu avec sa femme arabe qui est totalement berbérisée. alors رجع مع لا فام ديالو arabe اللي رجع شلحها يعني يعني علمها الشلحه. alors le guide touristique attitré يعني هذاك le guide touristique الجيد كيف ما نقول ديال التوريست attitré يعني المفضل. اش يكون هذا؟ سي ان بوليغلوت ني او فيلاج. واحد الشخص اللي قادر انه يهضر بزاف د اللغات. بوليغلوت يعني شي واحد اللي كيهضر بزاف د اللغات. هذا تزاد في لو فيلاج. et habite le chef-lieu où se trouve l'administration du souk. ساكن في واحد البلده ولا في واحد القصبه فاش كاينه الاداره ديال السوق. وخصنا نعرفوا بلي هنا ملي كنقولوا السوق يعني السوق راه ماشي فقط السوق فاش كيكون فاش كيتجمعوا فيها دوك الناس اللي كيبيعوا وكيشريو، لكن السوق تقدر تسمى على واحد البلاصه على قدا. الوغ الا اون فام اي دي زونفون فيلاج، عنده مراه مع وليدات في الفيلاج وعنده مراه واحده اخرى افيك دي زونفون ا تيزنيت، وعاوتاني عنده اون تروازيام ايبوز او سوق. تتسمع هذا التا ماشي غير بوليغلوت، تتسمع حتى بوليغام، يعني عنده بزاف د العيالات. Alors le vieux parle de lui en termes de baroudeur et d'aventurier. Le vieux كان باش كيهضر على هذا لو غيد توريستيك دائما تيهضر عليه على واحد اللي عزيز عليه الحرب، وعزيز عليه يستعمل السلاح البارود، وعزيز عليه ايضا المغامرات. غادي نشوفوا دابا لو بير دو غيد. شفنا لو غيد، حنا دابا دايزين لو بير دو غيد، يعني بات هذا لو غيد هذا هو اوسي il était un baroudeur. تا هو كان واحد السيد اللي كان تيشارك في الحرب وكان عزيز عليه البارود والسلاح. Une dot de bandit mais pas un tueur, elle aimait faire le coup de feu. ولكن ما كانش قتال، كان غير تيبغي يعني كان تيبغي لي كو دو فو ولا لو كو دو فو، يعني كيتبغي هاد الاسلحه الناريه خصوصا الاسلحه ديال البارود. غادي نشوفوا سي لو جون نوار سالم. لو جون نوار يعني واحد الشاب اسود سميتو سالم. الوغ وهذا شكون؟ سي لو فيس دو فير بلانتيي. فير بلانتيي هو دوك الناس اللي كيصنعوا من هذاك الحديد الابيض ومن النحاس، كيصنعوا مجموعه من الاواني ومجموعه من الاثاث، وهادو راه كاين غالبا تلقاوهم بزاف في المدن العتيقه والمدن القديمه. الوغ كي فابريكي اوسي دي سوندال. هذا لو جون نوار سالم كان تيصنع دي سوندال اسميل، يعني بسميله ديال كاوتشو en français. Alors le circonciseur اش يكون هذا لو circonciseur؟ هذا نوفو بيرسوناج، ان اوتر بيرسوناج، يعني هو الحجام اللي كنقولوا له حنا الحجام، هو اللي كيتكلف بهذيك المهمه ديال انه يختن الوليدات. الوغ هذا دائما لي فيتو كوم ان امام، دائما لابس بحال شي امام. علاش؟ حيت دائما تيبان بواحد لا باغ بلانش، يعني واحد اللحيه بيضاء دو باتريارش بيبليك اي ان impeccable turban doré de lunettes de vue.
عاد مع واحد العمامه دي غايور يعني مخططه دوغي مزوقه ومع دي لونيت دو فيو يعني مع شنو مازال يعني مع دي لونيت دو فيو يعني نظر ديال الشوف. عندنا اوسي الحاج الحسن سي ان بيان فيتور يعني بحال قلنا محسن اولا فاعل خير. عندنا اوسي امزيل هذا بشلحه هو انترلوكوتور دو فيو يعني هذاك اللي كان تيهضر بزاف ولا تيجاوب مع هذا لو فيو يعني بوشعيب. وكان معاك كان واحد الشخص اللي هو النحيف ولا هزيل البنيه وكان كبير. الوغ لا دويين دو فيلاج بيرسون لا جامي فيو هاد لا دويين دو فيلاج تحت ما شافها. الوغ اي سو سوفوني دو ليبوك هيرويك دو حركه. الوغ هاد السيده هادي كانت تفكر ولا كتذكر بزاف هادوك يعني الحركه اللي كانت ديك الساعه. الحركه هي واحد يعني لو فات باش كيكونوا واحد المجموعه من الجنود كيصيفطوهم في واحد البعثه مثلا مع فرنسا ولا مع واحد الدوله اخرى كتشارك في واحد الحرب ضد شي بلاد ولا ضد شي دوله. من بعد غادي نشوفوا l'ancêtre elle est venue des Sahara ولا du Sahara. Elle est venue s'installer au village à la tête d'un immense troupeau il y a plusieurs siècles de cela. alors هذا شكون واحد السيد جاي من الصحراء وجا باش يستقر في الفيلاج وكان عنده ان immense troupeau يعني واحد القطيع من الماشيه كبير بزاف. هادشي منين متى. كاين اوسي ايموساك اش يكون هذا واحد ولي صالح كي افي سون تومبو بري دو لا مدرسه. كان عنده هذا واحد ولي صالح اللي كان عنده القبر ديالو كان قريب للمدرسه. الوغ il avait peut-être été un chef de زاويه ربما كيقولوا عليه يقدر يكون من قبل شي شاف ديال شي زاويه رئيس ديال شي زاويه دو ليكزيستونس ميم دو ليكول دو تيولوجي اللي جات منها نيت هذيك المدرسه ولا هذيك ليكول اللي كتقرا فيها علم الاديان. حج بالعيد هو un chanteur qui avait toute la considération de بوشعيب car ce texte était longuement mûri. هذا واحد نقولوا رئيس او لا واحد المغني اللي كيغني هذوك الاغاني ديال الاغنيات ديالو كانت يعجبوا بزاف بوشعيب وبالتالي كان تيعتبر بزاف وكان يعني كان تيقدروا بزاف. علاش؟ حيت بالنسبه ليه هذوك لي تكست ولا هذوك النصوص اللي كيغنيهم كيبانوا ليه هو ناضجين مزيان. الوغ كاين اوموح سي ان فيو remarié avec une jeune de 18 ans. هذا واحد السيد كبير في العمر اللي عاود تزوج بواحد بنت 18 عام. alors elle est l'amie de tes parvenus et leur homme à tout faire et leur guide de chasse. alors هذا كان صديق ديال هاد الناس هادو وفي نفس الوقت كان هو لو غيد ديالهم في لاشاس يعني ملي تيخرجوا في القنصه ولا في الصيد وهو اللي كان تيوريهم كاع اش يديروا. Elle a été dédommagée par ces messieurs suite à l'incendie هو الحريق dans son verger هو البستان. alors هذا كان تعرض للبستان ديالو لواحد الحريق وبالتالي هاد الناس هادو اللي عوضوا في هذيك الخساره ديالو. كاين ايضا رضوان سي لامي دو بوشعيب سي ان ايميغري يعني واحد المهاجر. هذا الصديق ديال بوشعيب وكان ايضا مهاجر كي ديفوني ان انفستيسور اللي ولا مستثمر. غادي نشوفوا لو ديرنيير بيرسوناج هنا هو خبان سي ان اوم واحد الراجل من القبيله كي ريبريزونتي لو ديرنيير شينون دو سان لينيي لي بحال قلنا كيعطي اخر حلقه في هذيك الذريه ولا في هذيك السلاله ديالهم. alors qui avait offert le porte-plume à Bouchaïb, il lui a porté aussi des cahiers, des crayons de couleur et de biscuits quand il venait au village. اللي كان تيجي في الفيلاج كيجيب معاه البوشعيب جاب ليه عطاه واحد لو بورت بلوم هو هذاك اللي كديروا فيه الريشه ديال الكتبه. عطاه اوسي كتوبه الضفاطر عطاه ملونات وعطاه دي بيسكوي. alors elle était stérile كان
كان عقيمة ولا كان عاقر. et il est mort à sa fille يعني مات في أسفي devant sa boutique. Sa veuve s'est remariée et a eu des enfants. مرتو يعني الأرملة ديالو ملي مات هويا الأرملة ديالو عاود زوجات وقدرت أن يكون عندها وليدات. دابا ملي تعرفنا على الشخصيات ديال هاد القصة غندوزو باش نشوفو الملخص ديالها. هنا كنهضروا على ان فيو كوبل heureux. هاد لو فيو كوبل يعني واحد الراجل ومرتو بوشعيب ومرتو ناس كبار في العمر داكشي اللي سميناهم ان فيو كوبل. وهاد لو كوبل هذا كان heureux يعني كان سعيد يعني عايش في سعادة. هاد لو كوبل هذا il vivait dans une vallée au rythme des saisons. alors كان عايش في واحد الفيلاج يعني كان عايش يعني على ايقاع ديال هاد الفصول. علاش لا ايقاع هاد الفصول؟ حيت بكل بساطه الناس اللي عايشين في الباديه الحياه ديالهم والايقاع ديال هاد الحياه هادي كيتبدلوا كيتغير على حسب التغير ديال الفصول. alors Bouchib au passé agité a préféré renoncer une carrière militaire pour travailler la terre de ses ancêtres et vivre auprès de sa femme. alors هنا بوشعيب يعني فضل انه يتخلى على ديك الخدمه العسكريه وعلى العسكر باش يرجع للباديه ديالو وباش يخدم الارض ديال الاجداد والاسلاف ديالو ويعيش خصوصا حدا مرتو. علاش؟ حيت كانت لا كويزين ديالها يعني داكشي اللي كتطبخ كيعجبو وميم لا بريزونس ديالها يعني الحضور ديالها بجنبو كانت كتانسبيري يعني كتجيب له الالهام. حيت غادي نعرفوا من بعد كو هو تيكتب حتى الشعر وكطمئنوا ايضا الحضور ديال ولا التواجد ديال الزوجه ديالو. alors en effet Bouchib calligraphie en langue tifinagh un long poème un long poème à la gloire d'un saint méconnu tout en buvant du thé chinois reçu de France. alors في الواقع ولا في الحقيقه بوشعيب كيعرف يكتب ويخطط هذاك ديك بتيفيناغ يعني بالحروف ديال تيفيناغ الحروف ديال الامازيغيه يعني واحد القصيده كبيره. هادشي كله هو تيشرب اتاي. حنا غادي عرفنا بلي من خلال الروايه بلي دائما مرتو كتوجد له اتاي وكتوجد له الماكله خصوصا فاش يكون تكتب القصائد او تكتب الشعر. هو كيشرب هاد الاتاي هذا اللي كيجي من فرنسا. alors l'imam de la madrasa du village trouva le moyen de faire éditer le poème qui est mis aussi en musique. alors هذاك الامام اللي دالو بوشعيب اللي وراه هذوك لي بويم ديالو الامام عجبو هاد لي بويم عجبو هاد القصائد هادو وبالتالي لقى واحد الطريقه باش انه ينشر ليه هاد القصائد هادو اللي غادي يوليو من بعد كيتغناو غادي يولي من بعد موسيقى. alors هاد لا ميوزيك هادي اللي شونتي بار دي رايس غادي يوليو دي رايس هما اللي كيغنيو هاد الموسيقى هادي وهاد الاشعار اللي كيكتب وميم ديفوزي على راديو واللي كتطلق يعني هاد لي بويم ولا هاد الاشعار ديالو غتسمع حتى في الراديو غتبث في الراديو وغتسمع مع على من طرف بزاف ديال الناس. alors ميم رضوان شكون رضوان هو الصديق ديال بوشعيب اللي ساكن في فرنسا دوبوي 30 عام هو ساكن في فرنسا غادي يوصلوا هاد الاشعار حتى هو ديال بوشعيب. alors il prend connaissance du poème يعني تعرف لهذاك لو بويم وقرر باش يجي pour rendre visite à بوشعيب باش يجي يزور بوشعيب. alors malgré l'isolement du village رغم ان هذاك الدوار كان منعزل الا ان لا مودرنيتي يعني هذيك الحياه العصريه commence à alors la modernité commence à s'y faire sentir لكن بدات هذيك الحياه العصريه كتبان. les plus réfractaires finissent par abdiquer la commodité et la facilité. alors même الناس ولاو بداو يستسلموا لهذيك الحياه العصريه بداو يتنازلوا على التقاليد والعادات ديالهم. alors Bouchib et sa femme
لكن بوجعيب وصفام تيبقاو دائما غارون دي تراديسيون، دائما تيبقاو يعني ملتزمين، ولا بحال قلت هما اللي كيصونوا هذوك التقاليد، دائما تيبقاو محتفظين على التقاليد ديالهم. adopte la modernité dans les limites du raisonnable, ce qui n'est pas le cas des parvenus. alors بوشعيب كان دائما ومرتو كان دائما متشبتين بهذيك العادات التقاليد ديالهم، وحتى الا كانوا تلتجؤوا لا مودرنيتي يعني الحياه العصريه ولا العصرنه كانوا تلتجؤوا لها في حدود. وهادشي هادي ما كانش ماشي هي نفس الحاله ديال لي بارفوني، يعني هذوك الناس الاغنياء. علاش؟ حيت هاد لي ديرنيي ils sont méprisés par le vieux، بالنسبه له كيحتقرهم. علاش؟ حيت on ne des corrompus qui trompent le peuple et flouent l'état، حيت كيشوف فيهم يعني غير اشخاص اللي كيحتالوا على الدوله وكيخونوا ايضا الشعب. وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو هادي، نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الملخص ومن هاد المعلومات اللي قدمت لكم وتكونوا فهمتوها مزيان.